كان عندي منه قبل كده وخلصته، ودلوقتي بستخدم ده عشان ده بشمع العسل. هو ده اصلا المعالج. يعني انت لو عندك تشققات او عندك مثلا اي تعويره في رجليكي من شوز مثلا كانت ناشفه شويه او كده، هو بيعالج اصلا الكعوب واي مشكله تشقق في الرجل. فلو انت عندك مشكله هاتيه. انا بصراحه الحمد لله من ساعه ما بقيت اواظب على روتين القدم ما بقيتش بحتاجه، بس كل فتره كده ممكن كل سنه مره ان انا لازم اعيد عليه تاني عشان تفضل كعوبي كويسه وما فيهاش اي حاجه. بس انا حاليا مواظبه على ده. ف ده ب 176 بدل 438 يا جماعه. ده كمان حلو قوي للناس الكبيره في السن اللي ساعات مثلا بيبقوا مش قادرين ان هم ينشفوا بعد الوضوء، فرجلهم بتتعب وبتتشقق وبتتعور كمان. فده طبي اصلا وبيعالج اي مشاكل في الرجل. فما اظنش ان في بنوتات في سني هتبقى يعني محتاجه حاجه قوي كده الا انت لو مهمله جامد قوي في رجلك. بس انا كنت بستخدمه لما كنت يعني بجربه وكان وهمي بصراحه، بس حسيت ان انا مش محتاجاه. لكن هو فعلا معالج للناس اللي فعلا عندها مشكله. كلمتكم عنه كتير صح؟ الفري توب سبراي ده عشان بيقضي على الروايح، مش بس ان هو بيحط ريحه، لا ده بيمتص اي ريحه. فلو انت عندك اي حاجه في البيت عايزه تضيعي منها اي ريحه مش حلوه، ولو مثلا ابنك بيروح تمرين مثلا ورجله بتعرق في الكوتشي او حاجه، او انت بتلعبي رياضه، فرشي في الشوز قبل ما يلبسها او في الشراب او في الاتنين، وهيروح التمرين رجله هتعرق بريحه حلوه. هيرجع لك البيت مش هيخلي فيه اي ريحه خالص في الكوتشي. وكمان ممكن بعد ما يرجع تروحي رشه كده وبعدين تحطيها بقى في الشمس تتطهر من البكتيريا. بس ده كده كده ده مطهر وبيقضي على اي ريحه، وبيقضي اصلا على البكتيريا المسببه للريحه. وكمان بيترش على الرجل عادي، يعني هو امان. انا بحطه ساعات على القدم عادي، خصوصا بقى في الصيف لو انتوا بتعرقوا هترشوا منه هتحبوه جدا. ب 299 بدل 499 يا جماعه. ايه الاسعار دي؟ فاكرين ده مش كان عملنا بيه انبوكسنج الشهر اللي فات؟ حبيته يا جماعه، حبيته لانه بيديني ريحه انتعاش وكيوي حلو جدا. وكمان رخيص قوي ب 192 بدل 384. فبصراحه الاتنين دول انا مش بشيلهم من الجزمه بتاعتي، حطاهم طول الوقت عشان اي شوز هلبسها اروح رشه، واول ما اقلعها اروح رشه تاني. فبصراحه الكومبو ده خطير. لو انتي شاطره في الباديكير هتجيبي القصافه دي استخدميها. وحتى لو انتي مش شاطره وبتروحي تعملي باديكير لايديكي في الصالون، خدي القصافه بتاعتك معاكي بدل ما تستخدمي من مطرح حد. ياي استخدمي بتاعتك انتي عشان تكون مش ملوثه وما تنقلش امراض. سعرها يا جماعه حلو قوي، 188 بدل 376. طب اقول لكم بقى سر خطير عن الصابونه دي. كان جالي واحده في جلسه البيوتي سيشن كانت بتقولي انا مهما استحمى بالشاورات كلها مفيش فايده، بيفضل برضو ريحتي عرق، ما تفهميش في ايه. قلت لها طب انا هقولك على سر. انت عارفه ان اصلا الشاور جل بيدي ريحه حلوه للجسم، بس هو مش بقوه ان هو يقتل البكتيريا اللي بتعمل الريحه. لو انت عايزه فعلا تقضي على الريحه بتاعت العرق، خصوصا ان هي جسمها بيعرق جامد، قلت لها لا استخدمي الصابونه الاول عشان الصابونه حاميه اكتر وقويه، وهي اصلا للجسم مش للوش. استخدميها الاول وبعد كده الشاور هو بقى اللي هيسيب الريحه الحلوه على جسمك. وفعلا شكرتني جدا من اول مره اجرب الموضوع ده، وفعلا فرق معاها وشكرتني قوي. جربوا الهاك دي وانتوا هتنسوا ريحه العرق دي خالص. طب والصابونه دي بكام؟ ب 84 بدل 184، يعني فرق 100 جنيه. طب ايه الفرق بيها عن اي صابونه تانية؟ يعني ما اروح استخدم اي صابونه رخيصه؟ لا طبعا، دي بشمع العسل واللبن، يعني فيها تفتيح وفيها ترطيب عميق وتغذيه للجسم. ده شمع عسل يا جماعه، حد يختلف فينا عن العسل؟ العسل معروف فوائده، منعم جدا جدا. وهو ما تبقيش بنوته او حتى مدام ايا كان المسمى وانتي ما بتستخدميش حاجات الانوثه دي. ما ينفعش. هتندمي وهتحسي فعلا حياتك هتتغير بعد ما تستخدميهم فعلا. قبل ما تعرفي المنتج ده حاجه، وبعد ما تعرفي حاجه تانية. انتي الغسولات اللي في الصيدليه اللي بيبقوا حاميين قوي على الجسم وبيعملوا مشاكل والتهابات وبكتيريا وبيعملوا بجد يعني، وحتى تلاقوا الدكاتره نفسهم مش بينصحوا ان انتي تستخدميها كتير. لكن ده انتي لو استخدمتيه كل يوم وبشهاده كل اللي مجربينه والاطباء كمان، حتى الدكاتره. يعني انا اعرف بنات كان يعني هم متجوزين وكان عندهم مشكله جامده، ولما سالوا الدكاتره وخدوا العبوه عشان الدكتوره تقرا المكونات، قالت لها استخدميه كل يوم، ما فيهوش اي حاجه مضره خالص. لا فيه روايح سنت اللي هي اللي بتعمل حساسيه، ولا فيه صابون، ولا فيه اي مواد
مضره نهائي، او ان هي ما بتغيرش حتى من الحمض بتاع البيكيني، لا ده بالعكس، دي بتظبط الحمضيات عشان طول ما المكان ده يفضل حمضي يقتل اي بكتيريا ضاره ويحافظ على البكتيريا النافعه. لكن الغسولات التانية بتقتل الاثنين فبتبوظ الدنيا اكتر. فانت لو استخدمتي ده كل يوم هترتاحي عليه جدا. نقطه صغيره جدا تغسلي بيها. ولو انت بقى بعد البيريد او كده تستخدميه في ميه كده دافيه وتقعدي فيها شويه، بصي هترتاحي جدا، يعني هيقلل لك قوي اي التهاب، اي حكه، اي ريحه، اي مشكله، هيعالجها بجد. حياتك هتتغير بعد ده، هترتاحي قوي ومش هتحتاجي اصلا اي علاج تاني. سعره يا جماعه حلو جدا، ب 199 بدل 499. وبصوا العبوه كبيره ازاي، يعني انا مش بفتكر امتى بتخلص، ممكن تقعد معايا بالسنه مع اني بستخدمها كتير، وجايبه منهم العبوات الاكسترا عشان ما ينفعش ده يتقطع من البيت. لو بتحبي ريحه الياسمين يبقى البرفيوم ده بتاعك، هو ده اللي هيليق عليكي. البرفيوم ده سعره في العرض 853 بدل 1422. بصراحه بصوا شكله شيك جدا. وطبعا مش هننسى الهدايا لحبايبنا، ده ب 1099 بدل 1999، يعني كانه 2000 جنيه بقى ب 1000 جنيه بس، ف 1000 جنيه فرق. والصراحه الريحه دي حلوه جدا وشيك قوي. وعندي جوه بس انا مستعجله وعايزه انزل للدكتوره بتاعتي، مش هلحق اجيبه لكم دلوقتي، هبقى اصوره لكم بعدين. بس ده من الروائح الحلوه قوي، اسمه اكلا ستايل. على فكره انا اغلب البارفانات الرجالي يمكن 99% منهم عندنا ومخلصين اغلبهم. اللاف بوشن ده طبعا حبيب الملايين، لان ده بالشوكليت، مين فينا ما بتحبش الشوكليت؟ ده شجري جدا، لو انت بتحبيه الشجري هتحبيه، ب 711 بدل 1422. انا لو وريتكم كل اللي عندي جوه مش هتتخيلوا انا عندي كميه قد دي مرتين جوه بجد. كل الالوان من كل الماركات اللي نازل عليهم عروض هما الاون كولر، الالوان دي بصوا. انا هوريكم كل الالوان اللي عندي وبعدين نشوف اللي نازله في العرض ايه، بس هم كلهم احلى من بعض. وهتلاقوا مني عندي منهم الوان متكرره من كتر ما انا من كل ما ينزل عرض اروح جايبه تاني وابقى ناسيه اصلا ان هو عندي. يعني شوفوا الكشمير ده اتكرر كام مره، يعني بصوا اللون اصلا حلو ازاي. يا رب ما لحوش بقى نفسي. ياي بصوا اللون تحفه ازاي، انا بحب اللون ده قوي، رقيق جدا وينفع لكل الوان البشره. انا لحوست صح؟ مش شايفه بس لونه حلو جدا، بصوا شيك قوي. وفي كمان الاحمر، بصوا اللون، انا بحبهم جدا بصراحه. معلش بقى على الشلفطه دي، صعب قوي ان انتي تبقي بتحطي قدام الكاميرا، بجد دي معجزه. انا محتاجه قلوب وحب كتير على في الكومنتات. نفتح واحد غيره مش عايز يفتح. حب كتير يا جماعه بقى على اللي انا بعمله ده. ياي بصوا اللون تحفه ازاي، انا بحب اللون ده قوي، انا بحبهم كلهم. الله بصوا اللون تحفه ازاي، كاني هعمل فرنش، متخيلين؟ يعني انتي لو حطيتي كوت خفيف وابيض من قدام او من غير حتى، اصلا كانه فرنش لوحده من غير ما احط اصلا حاجه. وفي كمان بصوا الدرجه دي اللي هي يعني اقول ايه اللون اللي احط فين. بصوا كاني مش حاطه حاجه حرفيا، كانه شفاف. الله انا بنبهر ليه، اما بنبهر ليه بحاجتي اللي انا اصلا عارفاها وعندي من سنين. على فكره الحاجات دي عندي من سنين واستغربت قوي ان هي ما حصلهاش اي حاجه. يعني ده من سنه كام مش عارفه، بس من سنين بجد. هتلاقوني مثلا اللون ده كنت حطاه في مؤتمر في 2019، متخيلين؟ فقد ايه الحاجات دي بقالها سنين واللون ما فصلش زي الحاجات الماركات اللي هي اي كلام، ولا اللون غير. بصوا تحفه ازاي. بس انا يمكن عشان بقالي كتير مش بحط منهم عشان الصلاه، بكسل بقى ان انا احط وامسح، بحط بس لما يكون في مؤتمر في مناسبه. بصوا اللون رائع ازاي، باين محتاج اهتمام شويه في التصوير، بس انا عشان اتاخرت على ميعاد الدكتوره بتاعتي اعمل ايه يومي مليان النهارده محاضرات وشغل يوه يلا. الله بصوا اللون الفوشيا ده، شلفطت ايدي بس اللون تحفه، يستاهل الشلفطه. في الوان تانية مجربناهاش، دي كل الالوان اللي عندي. هو ده غير ده صح؟ غير بعض. نجربه بسرعه، اخر واحد حد يعمل اللي انا بعمله ده، هروح للدكتوره كده، حد يقول لي. بصوا
رائع رائع. وفي النبيتي اخر واحد، ما بيخلصوش ليه. سعرهم كام بقى؟ 99 بدل 199 نقطة ولا. وفي كمان الوان بقى ترندي جديدة، اجيبها ولا ما اجيبهاش؟ الوان الصيفي دي حلوة صح، هنجيبها. يلا باي.